تيتراوي. تيتراوي مليح هذاك le jeune، j'espère ما يحقروش. انا نزيد نعطيك un joueur، انا شفتو هاد الخطره، شفتو، انا مانيش فاهم، انا بكل صراحه والله ماني فاهم شكون لمن راه يسمع هذا المدرب. Je suis sûr que راه يسمع، parce que ما تدخليش في راسي. واحد كيما عبد اللي شفتو vraiment milieu terrain عجب. طالع هابط، يلعب l'offensif، يولي يدافع، il fait tout. وحنا milieu راهو ما صبنالوش الحل. علاه ما تزقيش العبد اللي؟ علاه؟ انا مانيش فاهم علاش هذا المدرب. هو قال في الندوه الصحفيه، نقول لك واش قال، ما تزعلش إيه، ما عليا. قلت والو، أنا انا ماشي فيتكوفيتش أنا. قال بانني اتابع هذا اللاعب ولكن هو ضحيه la concurrence. هو قال، انا نقول لك واش واش قال. la concurrence؟ كيف الضحيه؟ واش حب يقول ضحيه؟ Il est victime de la concurrence. تسمى la concurrence اللي joueurs قويه عليه. كان في ال poste تاعو. هو قال لك اقوى من اللاعبين بزاف اللي راهم في ال milieu terrain. انا نهضر بين ال huit.